شويه عاوتاني prime ثاني بصح صافي بقيت غير وصلت ال finale، ربحت 10 المليون. تخيل معايا انت 36,000 ريال و 10 المليون خرجوا عليا. مشيت هاد البلاصه نسمع كوكو في الناظور، انا جاي قلت غادي الحسين الناظور سلام 10. هو جالس واحد اللحظه ديال الركود، بقيت ناعس في الدار، واحد العين ديال ال chômage. كعرف الوالدين ملي كتكون مشومي انت ما تبارك الله عليهم، ما كاين على هضره. تدخل صافي الكلب، بقيتي تما مجبد، بقيتي تابع راه كيبينوا في التلفازه، كيديروا الحوارات، ما عندهم حتى شي حاجه. الهضره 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 الهضره. واحد النهار ويصوني لي التليفون، انا مولف كتصوني لي 05 22 5 63 فيها 93. جاوبت، الو، السلام عليكم السي ياسر، خويا راه بغيناك تجي دير معنا واحد ال spectacle ان شاء الله في فرنسا. ايه واخا. قلت لي شحال ديال الوقت؟ قال لي غتجي يومين وغادي ترجع. مشيت عند الوالده، قلت لها الوالده راه عيط ليا، راه غنمشي spectacle في فرنسا. قلت لي انت وليدي غتوصل وصافي خوك الوريقه. قلت لي شوف دير علاش ترجع، لا راه غنرجع راه يومين. المهم قلت انا خاصني غادي نمشي لفرنسا، اول حاجه خاصني نتعلم الفرنسي. مشيت شريت هذاك الكتاب ديال تعلم الفرنسيه في 7 ايام. انا اش كيبان لي 7 سنين، درت معاه شهر، تلفت الدارجه وما شديتش الفرنسي. مشيت سولت واحد الولد دار déjà تما فرنسا، قال لي شوف هي فرنسا بغيتي تتعلمها، هي اول حاجه تدخل لفرنسا تمشى بحال هكا. قال لي ثاني حاجه الرجال سلم عليهم باليد، العيالات ب la bise. قلت له فين فرنسا؟ ثالث حاجه ديما سبق الحب تاعي، on sait jamais. هو مع شي واحد شي حاجه on sait jamais، منين جاي on sait jamais، وحتى شي حاجه عيط لي. ايه هذيك جيت عرفتي نقدم ديال الدرس مع رياض رباط فرنسا. مشيت الدار ديال الجامعه، جمعوا لي الدرب كامل، قال لي يلاه جمعوا الدرب مرات فرنسا نايمار كامل. عرفتي اللي غادي فيها، انا دخلت للدار لقيت دار عامره فيها خوالي وديالاتهم، عرفتي خواتاتي رجالتهم كلشي جاي. دخلت عند الوالده، قلت لي وليدي سير الله يسهل عليك، ها هي حكم الشعبان تما. قلت لها دابا الشعبان غيخليو الشعبين وغيتسنى مصحة الزيت تا يوصل. قالت لي عرفتي غادي المطار، جيش التحرير تابع من الكار اللي جاب مقدم النص فين بو غادي كيغوتو شيماء شيماء، ما عرفتش راسي تنجبد. عرفتي وصلت قدام المطار، عرفتي غادي ندير في الفاليزه ديالي داخل المطار. عرفتي كندير انا كنت بالي ماما كدير لي bye bye. قدم قدم، واش وحشت المهم والله ما والو على خوتي. الايام تمشي وتجي وندير ما ويلي شجرة صافي سير يا ماما. تميت غادي دفعت الفاليزه ديالي، دخلت المطار، تسمو واحد l'appareil إلا حكا عندك جاكيطه فيها السلسله ديال هادي، حيد الجاكيطه حطيتها عاود دز. إلا حكا السروال فيه الصدفه ديال الحديد، دخل معايا ال lexique، حطيت السروال عاود دز. بقيت بالشورت، رجعت بقى كيشوف فيا تنشوف فيه. تما واحد السيده من ورايا كنشوف الثانيه كذا كنت واحد. دفعت الفاليزه ديالي، مشيت طيحت في واحد البلاصه، بديت كنلبس في حوايجات. ملي تم جاي واحد الرقيقه، قلت الحكه الحكه l'embarquement. شنو هي l'embarquement؟ هو ركبوني في واحد الكار وانا ولد البلاد نطلع طياره غنمشي للطياره. طلعوني في الكار. عرفتي العروبية ما عندك كيما العروبيه. علاش الطارق صوت عليكم وضحكوا عليه؟ شي واحد الدري شاف كيقول مالك يا صاحبي، مالك يا صاحبي؟ قلت له واش كاين شي كار كيدير فرنسا؟ قال لي لا، هي هذيك ماشي الكار، هي هذاك البيس اللي غيوصلك للطياره. شي طلع في الكار، شي العربية كيشوفوا فيها مع قرابة الليل. الطيارة طلعت، عرفتي ديك الخلعة ديال اول مرة نطلع في الطياره؟ كان غادي كنقرا في آية الكرسي، كندخل مع طالعه البدر ما غرسي على السفر وعن المرحاب والخلاء كنحس بيا. مشيت جلست في بلاصة في الطياره، جالس حدايا انا واحد القاوري، مع بغا طير الطيارة ويدير بحالها، شنو علينا نسيت قلبها هو. مريح قدامي واحد الافريقي ومراته مريحه ورايا، مرة مرة تيدور عندها دو دو دو. شوفنا في اليوم. مريح حدايا واحد السيدة شبابية، شافتني بحال زعما بغات تفوج عليا وكذا، قالت لي شتي الطيارة اللي طاحت في ماليزيا؟ قالت لي 360 ديال البشر ما صاد فيهم حتى واحد. طلعت من الشرجم بحال هكا، قلت لها بحال هذا الجو اللي كاين في الطيارة مع سالات وصلت لوطيس ديال، قالت لها انتو الا تفرقع الطيارة والله يعاون. بقينا غاديين دوك ودونا لا طارت الطيارة. الطيارة كتهز واحد شوية من الارض، كتفكر كاع داكشي الخايب اللي درتي في حياتك، الناس كيتسالوك في الارض، الناس تحشي story بينا بتيما الكفار ما تقتلوش فيها. عرفتي بقينا غادي، هبطات بينا الطيارة في المطار ديال فرنسا. عرفتي بديت كندور في المطار هكذا، تلقى لي رئيس الجمعية سلم عليا، قال لي ça va انت بخير؟ قال لي درت الرحلة، قلت لي ودو يلا لا. قال لي يلا نضرب واحد الدويره في المطار. تخيل اكتشفت واحد الحاجة عندهم في المطار، ان عندهم واحد المحل ديال البارفان كيصايبوا لك ريحه على حسب الطفولة ديالك كيفاش داز. كتعاود لهم الطفولة ديالك كيفاش داز كيصايبوا لك ريحه. والله العظيم الا حشمت نعاود لهم الطفولة ديالي كيفاش داز، كيعودوا حاصلين ليا شي. السيدة وصلت لي اللحية، قالت لي monsieur qui pour la barbe، قلت لها effacez-le. كنكون دايما مزيان. حسنات لي، دارت لي واحد الفوطه شداتها من الميكا مع سالات وهي تلوحها في ال poubelle، وانا نفكر الفوطه ديال الخلاط، يعني ما وجهك مسح على الدجاجة وشبع. عرفتي ملي كتنفض تقدر تخرج منها ميت. كان عندي مشكل، انا كنت خاطب واحد الدريه طول مني. كان عندنا واحد المشكل ان زعما ملي كيكون عندها هي شي مشكل كنت مثلا حط راسي على سبيل ولا ما تصدرش ولا غير حط راسي انا هذا راسي. شي هذيك العيبه ديال واحد الخطرة صافات واحد الشهر، مشيت تلقيتها فاكا غير ديك اللقطة ديال يجي يجري وانا غادي نجري، عرفتي ديك اللعيبة وشرشرت يا رجلي. عرفتي كنت غادي مع الزنقة هي الاولى كتصب عليها الشتا، تعرف لي انا تحت لبس مزيان. واحد النهار عرفت علينا واحد صاحبتي العيد ميلاد، صاحبتها طويلة وراجلها طويل، وناض بداو كيشرحوا داكشي ديال الصلصه. عرفتي وجههم كدا بعضياتهم، عرفتي انا وجهي فين كيجي. كملت وجبت لك.